السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وأحبائي طلاب الصف الرابع الابتدائي، ما زلنا في شرح الفصل العاشر، الكسور الاعتيادية. درسنا اليوم هو عبارة عن الأعداد الكسرية. فكرة الدرس هي عبارة عن أكتب الأعداد الكسرية والكسور غير الفعلية. إذا لدينا بعض المفاهيم الجديدة في هذا الدرس، ألا وهي العدد الكسري والكسر غير الفعلي. طيب، تعالوا نتعرف في البداية ما معنى العدد الكسري والكسر غير الفعلي. العدد الكسري هو عبارة عن عدد يتكون من جزئين، عدد صحيح وكسر، بينما الكسر غير الفعلي هو عبارة عن كسر اعتيادي، ولكن يكون بسطه أكبر من مقامه أو يساوي. طيب، تعالوا نشوف أمثلة على الأعداد الكسرية. قلنا أن الأعداد الكسرية يتكون من جزئين، عدد صحيح معه كسر، زي 1 صحيح و1 على 2، 2 صحيح و3 على 4، 3 صحيح و5 على 6. طيب، بالنسبة للكسور غير الفعلية، الكسور غير الفعلية اتفقنا ان هي يكون بسطها اكبر من المقام او يساوي، مثل 3 على 2، 3 اكبر من 2، 11 على 4، 11 اكبر من 4، 23 على 6، وهكذا. طيب، لدينا في فقرة استعد: صنعت والدة خديجة فطيرتين، قطعت كل منهما 5 أجزاء متطابقة. إذا أكلت خديجة وأخوها 3 قطع من إحدى الفطيرتين، فما الكسر الذي يمثل القطع الباقية؟ إذا لدينا فطيرتين تم أكل 3 أجزاء منها، نبي نعرف وإيش العدد الكسري أو الكسر الغير فعلي الذي يمثل الأجزاء المتبقية. طيب، كل فطيرة فيها 5 قطع، إذا الفطيرتين في البداية كان لديهم 10 قطع. بعد أكل 3 أجزاء يبقى بقي لدينا 7 قطع. طيب، الحين بنمثلها بالأعداد الكسرية. بالنسبة للأعداد الكسرية لدينا في هذا الشكل الذي يمثل الأجزاء مقسم إلى 5 أجزاء متطابقة. الشكل إذا كان مظلل بالكامل أو موجود بالكامل، هذا يمثل 1 صحيح. طيب، بالنسبة للفطيرة الثانية تبقت لدينا جزئين من 5 أجزاء، وهو يمثل ب2 على 5. أما الشكل الكامل اللي هو 5 على 5 يمثل ب1 صحيح. إذن العدد الكسري الذي يمثله هو 1 صحيح حق الفطيرة الكاملة و2 على 5. طيب، نفس التمرين هذا إذا حبينا نسويه بكسر غير فعلي، لدينا كم جزء متبقي؟ لدينا هنا 7، اللي هو 7 على 5. إذن هذا هو كسر غير فعلي وهذا عدد كسري. طيب، هل هما متساويان؟ نعم متساويان. طيب، كيف نتأكد؟ تعال نشوف هذا المقام وهذا العدد الصحيح وهذا البسط. اضرب المقام في العدد الصحيح، 5 ضرب 1 يساوي 5، ثم أضف البسط، 5 بنضيف إليه 2 يصير كم؟ 7، وهذا هو البسط حق الكسر غير الفعلي. طيب، تذكر أن هذا الخط حق الكسر يقوم بمقام القسمة، لذلك نقرأها أحيانا 11 قسمة 8 أو على 8. إذن على هنا تعني قسمة. طيب، يمكن أن تحول العدد الكسري إلى كسر غير فعلي، والعكس، يمكن أن تحول كسرا غير فعلي اللي هو بسطه أكبر من مقامه إلى عدد كسري، أي إلى جزئين يمثل في عدد صحيح وكسر اعتيادي.
طيب لدينا مثال الهدف منه التحويل من عدد كسري اللي هو المكون من جزئين إلى كسر غير فعلي اللي هو يكون البسط أكبر من المقام. اكتب 1 صحيح و3 على 8 على شكل كسر غير فعلي. طيب لدينا طريقتين. الطريقة الأولى بنقول إن الواحد صحيح وثلاثة على 8 أصلا عبارة عن 1 صحيح زائد 3 على 8. الواحد الصحيح هذا يمكن أن أكتبه على صورة كسر اعتيادي على هيئة أي عدد على نفسه، زي 2 على 2، 3 على 3، 4 على 4. هنا المقام كم؟ 8، فأنا أخلي هذا الواحد يصير 8 على 8 اللي هو حقة الواحد الصحيح. طيب الحين نقدر نجمع المقامات موحدة، خلاص بناخذ مقام واحد منهم، و8 زائد 3 يصير كم؟ 11 على 8. طيب في طريقة أسرع؟ في طريقة أسرع. ممكن نضع نفس المقام لأن المقام ما بيتغير، هذا 8. طيب نضرب المقام بالعدد الصحيح ثم نضيف البسط، يعني حنقول 8 ضرب 1 8 زائد 3 11، صار 11 على 8 اللي هو نفس الناتج. نقول ثاني، نضرب المقام بالعدد الصحيح ثم نضيف البسط. طيب نسوي العكس الحين. اكتب 11 على 8 على شكل عدد كسري. طيب أخذنا في بداية هذا الفصل الدراسي القسمة المطولة. هنا عشان نحول الكسر الغير فعلي إلى عدد كسري نستخدم القسمة المطولة، بمعنى إن احنا قلنا إن هذه الشرطة تمثل أو تقوم مقام القسمة. حنقول 11 قسمة 8. طيب ال11 فيها كم 8؟ فيها 1. 1 ضرب 8 يصير 8. الخطوة الثالثة الطرح. 11 قسمة طرح 8 يتبقى لدينا كم؟ 3. طيب الحين انتهت المسألة لأني ما استطيع أن أنا أقسم 3 على 8. طيب العدد اللي فوق يمثل العدد الصحيح. طيب والعدد هذا اللي هو سميناه المقسوم عليه يمثل المقام، والباقي يمثل البسط، بمعنى إن 11 على 8 حيصير 1 صحيح اللي هو كان بالناتج فوق، والكسر عبارة عن البسط فوق اللي هو كان عبارة عن الباقي بنهاية المسألة، وهذا بيمثل المقسوم عليه. إذا المقسوم عليه ما تغير، 8 هي ظلت 8. طبعا للتذكير خطوات القسمة المطولة، كنا أول شيء نقسم ونكتب الناتج هنا، ثم نضرب ونكتب الناتج هنا، ثم نطرح ويكتب الباقي هنا، ونعيد الكرة ثانية إذا كان في عدد باقي بنزل العدد. طيب هل يمكن تمثيل الكسور غير الفعلية أو الأعداد الكسرية على خط الأعداد؟ إيه نستطيع. تعال نشوف. استعمال خط الأعداد. عبر عن النقطة ألف بعدد كسري وبكسر غير فعلي. هذه النقطة اللي بتمثل ألف. طيب خليك من اللي قبل الخمسة كلا. الألف هذا ينحصر ما بين 5 و6. طيب أول شيء بنروح نشوف بين 5 و6 مقسم إلى كم جزء؟ 1 2 3. طيب مقسم إلى 3 أجزاء. قلنا بالدرس السابق مقسم إلى 3 أجزاء، إذن عدد الأجزاء كاملة يمثل المقام، إذن المقام 3. طيب النقطة ألف كانت عند الخطوة الكم أو الجزء الكم؟ 1. إذن كانت عند الخطوة الأولى أو الجزء الأول من 3. إذن الكسر هو عبارة عن 1 من 3 أو 1 على 3، بس هنا بيسبقوا رقم غير الصفر اللي هو كم؟ 5. إذن يصبح 5 صحيح و1 على 3. إذن 1 على 3 لأنه عند الجزء الأول من 3 أجزاء، أما هذا العدد الصحيح لأن هذا بيسبقه. طيب لو كان هنا اللي بيسبقه 4 كان حيصير 4 صحيح و1 على
3. طيب 5 صحيح و1 على 3. إذا تبي تحوله إلى كسر غير فعلي، اتفقنا إن فيه أكثر من طريقة. يعني ممكن الخمسة هذه عبارة عن 5 وحدات صحيحة، كل وحدة عبارة عن 3 على 3، 3 على 3، وهكذا. إذا جمعنا كل الموجودين بالبسط هيعطينا الناتج 16. أو الطريقة الأسرع إني بنزل المقام كيف ما هو 3 ما بنغيره، ثم نضرب المقام بالعدد الصحيح ثم نضيف البسط، فيصبح 3 ضرب 5 15 زائد 1 16، إذا بيصير 16 على 3. طيب لدينا بعض التمارين. اكتب العدد الكسري والكسر غير الفعلي لكل تمثيل مما يأتي. طيب هنا لدينا مباشرة اتفقنا ان الشكل اذا كان مظلل بالكامل فهو يمثل 1 صحيح. طيب وهنا لدينا كم جزء مظلل؟ 4 أجزاء من 6، إذا 4 على 6، فيصبح العدد الكسري هو 6 على 6 حقة الواحد الصحيح المظلل الكامل، وال4 على 6 أي أنه 1 صحيح و4 على 6. طيب هل ممكن من التبسيط؟ إيه ممكن. 4 على 6 هذه إذا قسمنا على 2 بيعطينا كسر مكافئ 2 على 3، وإذا كتبتها 1 صحيح و4 على 6 فالإجابة أيضا صحيحة. طيب هل هذا ممكن نحوله إلى كسر غير فعلي؟ اتفقنا سهلة جدا. إننا أنزل هذا المقام كيف ما هو 6 وأقول 6 ضرب 1 ب6 ونضيف ال4 10، إذا 10 على 6. طيب مثال اللي بعده، لدينا كم شكل هنا مظلل بالكامل؟ شكلين، إذا لدينا 1 صحيح وهذا 1 صحيح، إذا 2 صحيح. طيب وهذا كم مظلل؟ 2 من 3 أي 2 على 3، إذا نصير 2 صحيح و2 على 3. ولتحويله إلى كسر غير فعلي، طيب ننزل المقام زي ما هو 3، نقول 3 ضرب 2 6 ونضيف 2 8، إذا 8 على نفس المقام 3. بنفس الطريقة لدينا كم شيء أو كم شكل مكتمل؟ 1 في 10 أجزاء طبعا، بس هو بالنسبة لنا شكل كامل 1 صحيح، وهذا 1 صحيح، يعني هذا 10 من 10 وهذا 10 من 10 وهذا 3 من 10. طيب 10 من 10 و10 من 10 20 على 10 زائد 3 على 10. طبعا هذه تمثل 2 صحيح كما بالرسم، هذا 1 صحيح وهذا 1 صحيح، إذا هي عبارة عن 2 صحيح و3 على 10 أو 3 من 10. طيب إذا حبينا نحوله هنقول 10 ضرب 2 20 ونضيف 3 23 على 10. طيب اكتب كل كسر غير فعلي على شكل عدد كسري والعكس، إذا كان عدد كسري حوله إلى غير فعلي. طيب أول شكل هذا كسر غير فعلي ولا عدد كسري؟ جميل، هذا عدد كسري لأنه يتكون من جزئين، عدد صحيح مع كسر. كيف نحوله إلى عدد غير كسري؟ قلنا بنضرب المقام بالعدد الصحيح ثم نضيف البسط على نفس المقام. إذا بننزل المقام كيف ما هو، هذا 5 يصير 5. طيب ونقول 5 ضرب 1 ب5 ونضيف 2 7، إذا صار 7 على 5. أو إنك بتتبع هذه الطريقة، تقول الواحد الصحيح بنفس المقام هذه 5 بيصير 5 على 5، بناخذ مقام 1 ونقول 5 زائد 2 7. وإن كان فكرة إن أنا بأضرب ثم أضيف هي الطريقة أسرع وأسهل. السؤال اللي بعد، هذا عدد غير كسري، عدد كسري. طيب السؤال اللي بعده، هذا عدد كسري نبي نحوله إلى كسر غير فعلي. ممكن استخدم الطريقة هذه حقت الخطوات طويلة شوي، أو إني أقول نزل المقام 4 كيف ما هو 4 وأقول 4 ضرب 2
8 ونضيف 3 بصير 11 على 4. طيب هذا كسر غير فعلي، البسط أكبر من المقام. كيف أحوله إلى عدد كسري؟ هذه بنستخدم فيها القسمة المطولة. طيب نيجي نقسم 9 قسمة 4 2 2 ضرب 4 8 ثم نطرح يعطينا الباقي كام؟ 1. إذن العدد الصحيح 2 والبسط 1 والمقام 2، إذن يصير 2 صحيح و1 على 4. بنفس الطريقة استخدام القسمة المطولة 13 قسمة 3 طبعا ما بتقبل، بس اللي بيقبل قبلها اللي هو 12 قسمة 3 بيصير كام؟ 4. طيب ثم الخطوة الثانية الضرب 4 ضرب 3 12 بالطرح يعطينا 1. إذن الناتج عبارة عن 4 صحيح و1 على 3. عبر عن النقطة أو المحددة على خط الأعداد بعدد كسري وكسر غير فعلي. طيب الحين هذه النقطة بقى، أول شيء بشوف أن العدد اللي قبلها 7، إذن العدد الصحيح 7. طيب أشوف ما بين 7 و8 مقسم إلى كم جزء؟ 1 2 3 4، إذن المقام 4. طيب باء عند الجزء الكام كان؟ الجزء الثالث، إذن 3 من 4 أو 3 على 4، إذن تصبح 7 صحيح وهو العدد الصحيح السابق لها و3 على 4. الكسر غير فعلي بننزل المقام 4 ونقول 4 ضرب 7 28 زائد 3 31. طيب هنا س، هنا العدد اللي بعده مو ظاهر اللي هو 7، بس هنا حتكون بنفس التقسيم، يعني ما بين 5 و6 1 2 3 4 5، إذا مقسم إلى 5 أجزاء. طيب س كان عند الجزء الكام بعد 6؟ 1 2، إذا 2 من 5 والعدد الصحيح السابق 6، إذا 6 صحيح و2 من 5. الكسر غير فعلي، إذا حننزل المقام كيف ما هو 5 ونقول 5 ضرب 6 30 ونضيف 2 32. طيب سؤال بعد بيقول تحدث، اشرح كيف تقارن بين 2 صحيح و3 على 5 و17 على 5. طبعا هذا عدد كسري وهذا كسر غير فعلي. طبعا للمقارنة أول شيء أننا أحول العدد الغير كسري هذا إلى كسر غير فعلي بالطريقة المعتادة. ننزل المقام كيف ما هو ونقول 5 ضرب 2 ونضيف 3 بصير 13. أصبحت مقارنة ما بين 13 على 5 و17 على 5. من الواضح أن هذا الكسر أكبر من هذا الكسر. أتمنى أن أنتم تكونوا فهمتوا الدرس هذا، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.